وزارة الخارجية تاعنا واش كاين؟ خدموا شويه. كيفاه الروس اللي عندنا معاهم احسن علاقات ينحوا الفيزا على 11 دولة افريقية، الجزائر ماشي منهم. وما تقوليش المعاملة بالمثل، راني عارف بلي المعاملة بالمثل. دوك حنا تخلونا بالمعامله بالمثل هذه، الشعب كاع bien sûr الجزائريين يحرقوا بزاف. تركيا باش تروح ليها، تونس، المروك يروحوا بلا فيزا، الجزائر بالفيزا. الروس نحات تونس والمروك 11 دولة افريقيه، الجزائر بالفيزا، العالم كاع بالفيزا. واش حبي وين حبيت الجزائري يروح؟ دوكا التالي باش تروح للترك يلزمك dossier، تحسب راك راح تاع مش من الامريكان، الامريكان ما فيهاش dossier. باش تروح للترك يلزمك dossier و l'assurance. الزغدوا شوية وزارة الخارجية تاعنا، الزغدوا شويه. الروس نشريو عليهم الملاير الدولارات في العام غير سلاح، نحاول المروك اللي ماشي معاهم يشروا عليهم والو، ونحاول تونس وحنا ما كاش. خدموا شوية وزارة الخارجيه، ما تبقاوش تخدموا لنا غير مع فلسطين. فلسطين ربي يسهل عليهم، يحاربوا على بلادهم، يستقلوا كما حاربنا احنا على بلادنا. السلام عليكم، peace.